البداية ديال الشوط الثاني. اتحاد القاسمي بالاسود والاحمر، ميلان اسي. كانوا كتقال ايامات terrain صحراوه وكابار ملافه. وخاصة المصلى، المصلى يا المصلى، عاد terrain الكرة معروف. الاسم ديالي بدر الدين الزراولي، ولد سيدي قاسم، كنلعب في اتحاد الرياضي القاسم. فوز هذا خارج الديار. اولا غير قراءتك المباراة ديال اليوم. هو القراءة ديالنا المباراة وجدنا لها بحال جميع أي مباراة. الدراري راه عارفين شنو تابعهم، دخلوا تقاتلوا، واخا كنا خاسرين في النتيجة الدراري ما حطوش يديهم وكملنا وجبنا انتصار الحمد لله. سيدي قاسم معروف باللاعب ديالهم ديال كما كيقولوا حكان الجلده. هذاك الشيء كنخدموا عليه ومع الاطار الوطني السي مهدي والسي علي السي محسن والله تيجي بالتيسير. سيدي قاسم عندها ماضي عريق. كلشي كيعرف الماضي ديال الاتحاد سيدي قاسم، راه قربت تكمل 100 عام. بالنسبة للحظوظ ديالكم هذه السنة؟ ودابا ما كاين حتى شي حاجه، حنايا كل ماتش كنلعبوه بحال جميع اي ماتش، وديك الساعة راه يبان لنا شنو غنديروا ان شاء الله. ملعب الزاولي ساعدكم؟ ال gazon فيه شوية مزيان؟ شوية ولكن كان ناشف، فهمتي، ما ساعدناش باش نلعبوا système jeu ديالنا 100%. الطموحات الاخرى باش نكملوا معاك؟ طموحات اللي تعرف ان اللي تعرفها كل شيء هي هذه المكانة ماشي ديال الاتحاد الرياضي القاسمي. كنطلبوا من الله يعاونونا السلطات، والمكتب راه داير المجهودات ديالو وال staff وكل شيء، نزيدوا نتعاونوا ونديروا يد في اليد ونردوا سيدي قاسم للمكانه اللي كتستحق. واحد الكلمة للجمهور ديال البليده. وكنطلبوا من الجماهير تجي تساعدنا في ال terrain ديالنا وان شاء الله هم يكون على الخير هذا العام ان شاء الله.